Ouais, salut Chérane, j'espère que vous allez bien. معكم خوكم عدنان. اليوم je me suis réveillé un peu excité علاش حيت عندنا الكارب بروسيس. Ça fait 3 jours وانا في الديبليشن ما تناكل والو في الكاربس. والبارح ليس طومبي ما شكيتش عليكم عرفتي سيتي سوبر دور. دوكو اليوم عندي الكارب بروسيس غنوريكم اش تناكل فيه الا كاين لونطريمون كيفاش غادي نتريني بور لا ديرنيير فوا. غادي نوريكم النهار كله كومون سا سباس اي او فور اي ميزير غنبدا نشرح لكم. دوكو فوالا دابا غنطيب الوجبات ديالي لي 7 تاع الصباح نوش كارتي ونمشي للقرايه اي اشاك فوا كجي مشيت بوز نعاود لكم دو بليز اون بليس. بقاو على القرص. واش العشران جو بيان انجوي هاد لو روبا. شحال تحشت الروز 150 غرام ديال الروز. عرفتي شحال ديما سمعت هاد 150 غرام الروز افيك 150 غرام تاع الدجاج غوبا 1. هنايا عندي 100 مليلتر دو تقريبا جوج جغمات هي اللي عندي سي تو. غنضرب هاد الغوبا نشرب هاد الماء هذا اي بي جو فالي اون كور ونتلاقاو في لو بروشان غوبا. اخر معلقه الروز والله ما نخلي حبه حبه ما نخليها. سي فو كوا. هاي هنايا 3 ايام وحنا ميتين حبات الروز ما تبقى. عرفتي تاع الروبا واعر بزاف ولكن قليل. دوماج ابخي ان شاء الله نطلع لكم في الاوف سيزون واحد السيمانه بعدا. يلا نتلاقاو في الوجباني غدو من بواحد 2h30 غنمشي نلبس حوايجي ونخرج قاري. واش العشران الوغ جافي كور من 8 ل 9. ابخي جافي بوز نورمالمون جي بوز من 9 ل 11. دوكو جيت لا ليبريري قريت شويه. هنايا كاين لو ستور فين كنسخنوا الماكله ميكرووند وكاين لو ستور عامريب الكوديز كيما تيقولوا. هنا كاين بنادم تياكل فوالا. اي بي انا نضرب الوجبه ديالي. عندي هنايا 150 غرام ديال البطاطا حلوه 150 غرام ديال الدجاج افيك 100 مليلتر دو. من قبيله باقي ما شربتش الماء كيما كتشوفوا الشحفان. دوكو كنت ندوي معكم على واحد لو بتي سوجي. الوغ كيما تنقول لكم هذا هو ان فيت مع هاد الرياضه كنت ندوي بلوس على لو كوتي مثلا بور ديفينير بروفيسيونيل مثلا في اي مجال. عندك لو فوت ولا عندك التنس مثلا ولا اي سبور بور être professionnel tu fais tout à 100%. tu vois ça n'a rien à voir avec moi je suis amateur ولكن je me comporte comme un professionnel pour inchallah devenir un athlète professionnel. tu vois donc في الاوف سيزون بروفيسيونيل. اشني اوف سيزون بروفيسيونيل ça veut dire que كتاكل واخا ما فيكش الجوع كتاكل وكتريني انتونس. فاش كتدخل الان سيزون ça veut dire فاش كتدخل البريباراسيون كيولي tu manges un peu moins de glucides et l'entraînement encore plus intense parce que كتزيد un autre entraînement par jour et les entraînements تيبقاو intense. وفاش كتجي لا ديشارج كتجيك السخفه. لا ديشارج هي هاد لي 3 derniers jours. الكاربس تقريبا سي 100 غرام دو بوم دو تير ولا 200 غرام دو بوم دو تير. دوكو كتجيك السخفه. Le corps ديالك il est ميت. Le corps ديالك ça fait 12 semaines il est en prep, il a pas mangé de sucre, il a pas mangé de cheat meal. J'ai eu 2 refeed day et le refeed day c'était high carbs et c'était sushi, 16 pièces de sushi. et donc sushi اللي فيه الروز avec شويه l'avocat وشويه الطون. المهم باش زعما راه عشنا شويه فوالا. فاش كتدخل لا ديشارج اش تاني السخفه. علاش السخفه؟ باسكو ديجا طون كور il est mort ديجا. اي اش كدير كتخويه من الستوك ديال الجلوكوجين. علاش كنخويوه؟ باش نعاودو نعمروه ثاني. دونك لا ديشارج دوزناها. ما شكيتش عليكم جيم با بارطاجي دي تروك كوم سا باسكو جيسي دو بارطاجي كو دو لا بوزيتيفيتي. هادشي ان شاء الله ندوي عليه ابري لا كومبيتيسيون. الا كنتم متفقين غادي ندوي على الدارك سايد ديال البريب ولي مومون دور اللي بنادم خصو يعرف باش فهمتي باش يعرف بان سي فو الا بغيت تلاح لهذا الميدان هذا راه ما ساهلش. فيه تكرفس وفيه تماره سورتو فاش عندك شي حاجه اخرى. الا كنتي خدام ولا قاري شوفوا واخا ما خدامش وما قاري وكتجيك السخفه وكتعدف حياتك مي تو تي دون لو مونطال الحمد لله. دوكو في لا ديشارج البارح عرفتي كنت نتمشى من مثلا لا ليبريري القسم ولا لهنايا باش نسخن ماكلتي ولا باش نمشي للباركينغ. عرفتي تنحس براسي انا غادي خصني نهز جسمي وجرب معايا شي واحد من اللور. اقسم لك يمينا تقيسني نطيح. اي بورطون مشيت ترينيت ريحت في لاصال تنقول فينا واحد الجهد هذا باش كنتريني. الحمد لله كنتريني فينا هو. دونك تو تي لا تشوفوا. جينا اليوم لا روشارج طلعنا الكاربس وي. اشنا هو المشكل؟ الماء تاني ها شحفان
شحفان المعقول فيه واحد الشحفه خياليه. بين ناكل هاد الشي ناشف يجي 100 مليلتر دو هي اللي عندي غنشربها نكمل بها هاد لو غوبا. ابخي نتسنى ساعه ونص نصيفط تصاور لو كوتش ونشوف سي كوا لو جيم بلان. دوكو فوالا لا جو في مونجي هاد لو غوبا ونتلاقاو ابخي لا كاين شي شونجمون. واش الدراري ديرني بو دو بوم دو تير دوس عرفتي ما كرهش ما يتقاداش. الكاربس او بوتان عرفتي تنحس بيه كي تيدخل في الجسم. فوالا لا الكاربس الحياة اخويا. عرفتي تنحس بالكور ديالي كيطلب عمرك تحسوا بالكور ديالكم كيطلب. نساليو بهاد جوج غمات عندنا 100 مليلتر دو هي اللي كاينه. واه عرفتي بحال فاش كتودن المغور. عرفتي فاش كتودن عليكم المغور. واه بس انا بنادم بدا تيعمر هنايا دونك هنا سي لور دو بوينت tu vois. دابا سي لور دو بوينت كلشي بدا تيخرج عامر القضيه كلشي مشى كيتقدا. هنايا كلشي خارج بشي سناك وحنا تنشربوا عليهم 100 مليلتر دو. رجعتي بركه نتلاقاو بخير ان شاء الله. واش الدراري واش شوفوا واحد واش tu promets je préfère jeûner que ça wesh. Aïe. Petit récap, je viens de finir les cours. Là je suis à l'université. غنمشي ندخل للدار نصيفط فيديو للكوتش. Il a demandé une vidéo après 2 repas et 200 ml d'eau. Du coup je vais lui envoyer une vidéo. Je me sens super sec. Je sens que le corps il est en train de محدو كتعطيه الكاربس وكتحيد الماء محدو تيكبر المعقول تينشف. Donc j'ai putain trop hâte ان شاء الله يكون خير. Du coup voilà. Et puis غنمشيو كيما قلت لكم هنايا عقلتو قلت لكم regarde ici c'est le Tour de France. بنادم هنايا كيتسيركل جوست اون فيلو تيلمون سي غران. Tu vois regarde انت غادي يبان لكم بنادم دايز هنايا غير بلي فيلو شتي بنادم كيتسيركل جوست اون فيلو تيلمون سي hyper grand. Du coup voilà ندخل للدار et puis je vous tiens au courant. اي حاجه كليتها راه غنبارطاجيها معكم. واش الدراري يلاه دخلت للدار غوبا 3 يلاه درت تشيكينغ مع الكوتش. جي 200 مليلتر دو. هنايا عندي 150 غرام ديال السومون و150 غرام ديال الدجاج. غادي ناخذ هذا نستراح شويه. جي بيتيت كور مع جي كور مع 4 ابخي نمشي لاصال نتحرك واحد شويه اي بي نخرج في حالتي ندخل للدار نوجد لي غوبا باسكو غدا شاد الطريق كوم فو سافي سي نمشي لونغ بيتش 2 زور دو روت. et la compétition كاينه في كولفر سيتي حدا لونغ بيتش. ديكو غدا غادي نشد الطريق مباشره مع ابري لو كور ديال 11. دونك خصني نكون كلشي واجد حوايجي موجودين ديجا لي شورت كلشي واجد. الماكله غنوجدها قال لي اش نوجد بور دومان كيلو تاع الروز 300 غرام تاع بطاطا 300 غرام تاع السومون 300 غرام تاع ستيك 2 باكي دو رايس كيكس حك تاع البينات باتر حك تاع الكوفيتور اي بي دجاج. فوالا هادشي كله خصو يوجد اليوم كومسا غدا اشاك فوا يقول لي تشيكينغ نعطيه تشيكينغ يقول لي كلشي واجد كلشي طايب. كو فوالا نضرب هاد الوجبه هادي خوات ونتلاقاو ان شاء الله. واش العشران جيسبر كو زالي بيان. معكم خوكم عدنان. يلا ساليت من الديرنيير كلاس ماتنون شوي هنا قدام لاصال صافي واحد 20 مينوت وانا واقف هنايا. عرفتي بغيت ندخل ما بغيتش ندخل بغيت ندخل ما بغيتش ندخل عيات المعقول والله ما شكيت عليكم وسمحوا لي بزاف. ديكو فوالا ندخل عندي مون ديرني اونطرينمون تاع لا بريب كلها عرفتي وقاعد هنايا صافي 15 مينوت وتنفكر في كاع داكشي اللي داز لونطرينمون. صافي تقريبا plus de 3 mois et 2 semaines que je suis en prep. Zéro sucre, zéro cheat. 2 fois j'ai eu refit day طلعنا فيهم هي الكاربس وبالليل دخلنا السوشي سي تو. وكتشوف بانك صافي ما بقى والو باقيين نهار اللي هو غدا عرفتي ما تنقولش هادشي باش نتصور ولا باش هادشي هذا سالينا الناس اللي فريمون عارفيني صافي كو شوي لا باش نوري بان الا حط شي حاجه في عقلك راه غادي توصلها
ولا تقاتلتي عليها راه غادي توصلها. تو اسكو جو دير. دوكو ريحت هنايا وهادشي ما كانش بغيت نبارطاجيه. البارح في لا ديرنيير سيونس تاع الكارديو جيتي كنت نبكي تو فوا هبط لا كابوش ديالي وتنبكي. ما تنبكيش حيت مقلق ولا شي حاجه، كنت نبكي باسكو جيتي سو ايموشنال تو فوا. كنت فرحان بتو سكو جي اكومبلي وبوحدي وستريس تاع القرايه والحياه الجديده. وليت عايش بوحدي واليونيفرسيتي صعيبه. دزت من الكوليج لونيفرسيتي، دزت لي كور اللي هما في لونفيتياتر. الناس اللي كتقرا في لي زونفي يصاف كومون سي ايبر دور. اي بوي كاع هادشي هذا وطاح عليا كاع الستريس هذا والستريس تاع البطوله وباغي نربح. ما عمرني ربحت، ديما كنتقاتلوا وما عمرني ربحت. دوكو كنت قاعد بوحدي وفهمتي I was so emotional man. j'étais vraiment très content de moi-même. et puis voilà دابا كتشوفي انا كما بقى والو. هذيك النهار tu souffrais tu te réveillais الساعه تاع الكارديو. كان تيقول لي الاستاذ ندير 35 مينوت كنت ندير 45 مينوت. كان تيقول لي دير 45 مينوت كنت ندير ساعه. جي جامي غاتي واحد الورك سيشن. جي جامي غاتي une seule cardio session. j'ai jamais rien raté. ديما اون تايم. لا صافي 3 سيمين ما خديناش نهار تاع الراحه ما خديناش. صافي 3 سيمين ندخلوا الصباح وندخلوا بالعشيه كتفيق كرشك خاويه بغيتي تاكل لا ما يمكن ليكش خصك تمشي دير الكارديو. كتجي كدير الكارديو كتسالي بلي زابدو بجناب بلي مولي دي فوا لومبير. عاد كتمشي تفطر عاد كتمشي تقرا. واش نقول لكم ما شكيتش عليكم ولكن عرفتي هاد لي دو جور اللي دازو تيلمون الجسم خوا من الكاربز. عرفتي غادي وكتبان ليا الضبابه بين عينيا. جو غادي وكيبان ليا فهمتي جو انا غادي وخصني نهز راسي وتيبان لي بحال جار معايا شي واحد من اللور تقيسني نطيح فريمون الدوخه. عيطت للاستاذ قلتها ليه قال لي سي طافي نورمال دخل ارتاح ليا مع راسكم بعد سير تريني. ومشيت كوميم وترينيت وساليت وحمد الله وشكرو باسكو فاش تنسالي ما عرفتش كي تندير باش نتريني. ما نقد كاع نتمشى ما عاد كاع كي تندير باش نتريني. ايوا ماشي مشكل. اليوم تاني طلعنا الكاربز بون شويه ولكن شحفان. ها اخبيش عليكم بحال رمضان فميناش بحال رمضان. سمحوا لي على هاد ليماج هادي. يلاه شارب شي 100 مليلتر دو باغ روبا. عرف شنو 100 مليلتر دو باغ روبا؟ هزا وعبرها صافي 2 غمات. عندك اكزاكتومون 2 غمات. ايوا فوالا توتي فيني. ما بنادم اللي عنده شي حاجه يتقاتل. ان توكا موا جي في سون ريغري. ربحنا خسرنا ما ربحناش ما تكاليفيناش غادي سون ريغري. j'ai fait plus que ce que je devais faire 110% خدمت. اي بي ان شاء الله ما غاديش يخيب. ان توكا الا شفتوا هاد لا فيديو قبل البطوله دعيو معنا. الا جي سي دو لا بوستي ابخي لا فيديو بهاديك الساعه تكونوا شفتوا كلشي. طلعوا لي في راسك. اخر حاجه تنبي نشكر كاع الناس تاع انستغرام. كاع الناس تاع انستغرام سما بوكو ايدي. كل نهار تنفيق افيك مينيموم 15-20 ميساج. بنادم تيقول لك عندنا الله يسر. بنادم تيقول لك سير تو فايا غيفي. بنادم تيقول لك عندنا ما بقى والو. تنبي نشكر هاد الناس هادو بزاف. اشاك فوا جو برون دو طون باش نشكر كل واحد بيرسونيلمون وتندعي معاه. وتنشكركم الدراري شكرا وقفتوا معايا بزاف. vous m'avez beaucoup aidé. pour vous c'est que un message mais it means a lot to me man. فاش تفيقي والبرد على برا كاين السميق اللي على برا وبنادم ناعس فراشها سخون وانت خصك تفيق ديال الكارديو. ابخي هادشي هذا ما كنتشكاش حيت انا اللي اختاريته. تحت ما جا عندي واحد اللي فرجي على راسي قال لي سير دير هادشي تحت. انا اختاريته ولكن انا تنبارطاجي لكم what it takes to be there. فهمتي كيسكو سا تو دوموند باش تكون بطل ولا مثلا باش تكون طبيب ولا باش تكون تشوف خصك دير داكشي اللي خصو يدار. وفي هاد الرياضه انا درت داكشي اللي خصو يدار اللي هو تفيق مع الصباح وتاكل وتجوع وتشرب الماء ودير الكارديو وتعب وما تنعسش. درت داكشي اللي خصو يدار. ماشي انا باش تنجي باش تنشكي عليكم تنقول لكم غير هاد الرياضه هادي ها اش خصك دير ها اش خصك دير. تندوي على الناس ديال لي كومبيتيسيون اللي باغا تربح اما ستيل دو في الا باغي دير ستيل دو في راه ماشي سي با تو كومبليكي. دوكو فوالا انا دابا غادي ندخل تريني
عندي فول بادي ورك اوت، تمرين شويه من هنا، هي اللي ماشين بيتين خويس كيغسل من الجليكوجين ونخرج في حالي. دوكو الا لقيت الجهد ولقيت كيفاش باسكو صافا تكون عامره وعرفتي ما فياش لي ما حاملش التريني. دوكو الا لقيت كيفاش نصور غادي نصور لكم، سينون جو جوست فو ديكريغ سا سخا كو دي ماشين. غادي فاش نخرج وناكل الوجبه غادي نشرح لكم مون انطرينمون. وسمحوا لي بزاف الا ما صورتش لكم، جو في جوست مي كونسونطري، ما بقى لي والو، اون ديمي اور 35 مينوت ماكسيموم بو نخرج في حالاتي. شكرا بزاف، تهلاو ليا في راسكم، الله يرحم لكم الوالدين، الله يسر لكم اللي عنده شي هدف في حياته، الله يسر ليه، الله يزيد ليه في الطاقه وفي كل شيء باش ينجح ويسر لكم كاملين، وراكم في القلب ونحبكم في الله. و I love you guys so much و thank you for being here for me. Thanks for the support man, it's been amazing man. Thank you so much guys، وان شاء الله we'll get it soon، وغادي نفرحوا بها كاملين، وغادي نفتخروا بها كاملين ماشي غير انا. ان توكا ميرسي بوكو، تهلاو ليا في راسكم وشكرا بزاف، تشكركم فريمون بزاف من القلب، شكرا. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Wesh Al-Ashran, j'espère que vous allez bien. معكم خوكم عدنان. Je suis un peu touché et I'm so emotional right now man. J'ai pensé depuis là, je suis 10 minutes sur la voiture mec et c'est bon mec, il n'y a plus d'entraînement, il reste plus rien, ça fait le job il a été fait. Quand tu penses que tu as été super sérieux, super strict pendant toute l'année, tu vois, toute l'année je m'entraîne, je mange mais être en déficit calorique et avoir المهم ما كتاكلش بزاف لي glucides et tu continues à t'entraîner و كتقاتل chaque jour mec alors que t'as envie juste de vivre بحال شي انسان عادي ولكن مالوغوزمون الحلم ديالك ما تيمكنش ليك تعيش بحال شي انسان عادي. ديكو فوالا الحمد لله dernier entraînement il est fait mec صافي ما بقى والو. دابا باقي البريزونطاسيون مec. On va présenter le physique اللي خدمنا عليه وتقاتلنا عليه et puis on verra je بيقول حتى لابخي ان شاء الله. دابا سي جوست ما يمكنليش ندوي بزاف. حتى لابخي في الوجبه تاع الدار بوندون جو مونج غادي نقول لكم اش درت في لونطرينمون. وسمحوا لي ما صورتش فريمون جي با بي مونطريني، حطيت لي زيكوتور جي كومونس ايكوتي الناس اللي عندهم مشاكل، الناس اللي تشوفاش تاع بودي بيلدينغ، الناس اللي مع ولادهم، الناس اللي عايشين في البرد، الناس اللي تياخذوا الطوبيس، الناس اللي دي سيف افري بيني سو دي كان ديك دو باس تو فوا. انا الحمد لله جيت وما خصني والو، خصني غير نتقاتل ونصبر. ديكو فوالا دي زيستوار هادو يما ان بو بوسي. ندخل دابا للدار ناخذ وجباتي، غادي نحسن مون كور اي بي فوالا نتقاشعوا ابخي ان شاء الله. نعاود نقولها شكرا سي با اسي بور فو وسمحوا لي بزاف. واش العشران يلا دخلت ارتحيت شويه، مشيت جبت واحد السركيله فيت في ضربني البرد وندخل. الوغ لا شو نتخان مونجي مون ريبا 4 باقي كاع ما دوشت، جي مي با لا فورس باش ندوش. enfin جي فيت قوه الجوع، وعندي هنا 150 غرام تاع الروز، 100 غرام تاع الدجاج، 50 غرام تاع لي زاسبيرج. وهنايا مورايا كما تسمعوا شو نتخان بريباري سومون و ستيك والروز تاع غدا. الحمد لله شتي فيض
والروز ديال غدا كوم سا شوي بخي باسكو غدا عندي كور اي مباشره خصني نمشي نوصل لونغ بيتش ابري لو كور دونك غنخرج خرجه وحده. سمحوا لي كناكل ان ميم طون. نتمنى ما تاخذوهاش منا قلت الصواب. هذا لونطرينمون اللي درت اليوم اشنو هو نورمالمون من الاثنين حتى الاربع درت الظهر درت كتاف وصدر جو مي سون تريني لوغ لا فيغيتي. تقلت علاش تقلت واخا ما كاينش الجهد باش الميسكل يبقى فول باسكو الماكله ما كايناش وتجي تعطيه الخفيف غتشوكي غادي تفشو. واخا ما كايناش واخا ما كاينش الماكله تنخليو لو موسكل ديما تو بوس لوغ 6 8 غيب واخا تاريف باسي طون ماكسيموم ولكن لو موسكل تيبقى عاقل على داك الجهد كتبقى كتفورسي عليه كتعطيه هذاك الجهد. ولكن بيان سور بيان سيشوفي وتسخن مزيان تلبس شي خبيه باش تسخن دغيا باسكو لا بليسور كتجي ديريكتومون في لا بليسور كتجي بالزربه باسكو مونك دو غليسيد داكشي لو كور غير على سبا يخليك اون بان. باي ذا واي الروز واعر عرفتي كتحس بالكربس هابط لك مع جسمك وانت جيعان وخاوي وناشف دوكو هذا هو السيستم اللي خدمنا به. واليوم جودي سيتي ديرنيير اونترينمون درنا سيركوي تاع لو او دو كور باش نزيدو نخويو ديرني ستوك تاع غليكوجين اللي كاين كوم سا نبداو كنعمرو دومان سامدي ماتان و سو سوار افيك سكي نو ريست تاع الكاربس. دوكو اش درت في الصدر مثلا درت كل ماشين في الصدر درت مثلا ماشين تاع لانكليني ودرت ماشين تاع البريس عاديه افيك الفلاي دو سيري دو 20. ابخي نزلت الظهر درت الروينغ 3 سيري دو 20 درت لات بول داون 3 سيري دو 20 كتسكويزي بامب كونجيستيون سي تو. الكتاف درت ليليفاسيون الجناب ليليفاسيون القدام ولا ليليفاسيون اللور. بوغ لي برا درت هي الكور لا بار اي بوغ تريسبس درت ترايسبس اكستنشن قاعدو 3 سيري دو 20 ما كاين لا تقل لا والو بالعكس تفاصون ما شارب لا ما كاين لا جهد لا والو ولكن حسيت بامب خيالي. درت هادشي هذا خوينا ستيغيس وخرجت اي ما بقى والو. دابا لو جوب الي في الحمد لله كيما كان لو ريزولتا انا راضي على راسي. تقاتلت تكرفست خدمت جي با ليسي زعما واخا فهمتي واخا نخسر ولا شي حاجه ما يبقاش فيها الحال باسكو هذاك كان حسن مني وخصني نتقبلها. بنادم سي دي با بري داكسبتي لا ديفيت ريح اخويا في داركم. راه بطل العالم وتيخسر ما كنتش شي واحد ما تيخسرش بطل العالم وتيخسر. كومبيتيسيون سي مع راسك تحدى راسك نتايا tu te prouves des choses tu prouves que c'est faisable. خصك تريني وتسكت شويه داغيتي تبقى لا ما يمكننيش لا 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 هادشي ما خصوش يكون زيرو اكسكوز عندنا حنايا. voilà الحمد لله le job il est fait. j'ai hâte d'être à demain on aura plus de on va plus manger ان شاء الله نشوف واش كاين. دوكو نطيب دابا باقي لي جوج وجبات غتبقاو معايا نجمع حوايجي ما نسى والو ندوش نحسن وندير هذاك لو ابسوم سولت بات هذاك الدوش كتعمرو داكشي اللي ما بيناش ابسوم سولت بات. نمشي نقابل هادشي هذا نتقاشوا على بخير. واش الدراري سمحوا لي قبيله قطعت عليكم الزربه باسكو هذاك الدجاج عمرت المقله وبدا تيفيض بيو سخن ليا هذيك فين طنطيبو اون بليس يلا غسلتها البارح شحال وانا تنحك كو فوالا ما عليناش رجعنا لكم ثاني 200 مليلتر دو مع عندي 100 غرام تاع الروز نقص الروز عندي 100 غرام 150 غرام ديال الدجاج و اسباراغوس 50 غرام
غناخد هاد الغوبا هذا ونمشي حوايجي جمعتهم كاملين، جمعت كاع حوايج لي ويكاند، حوايج لي سورتي، حوايج باش نخرج النهار، راك عرفتوا لي سورتي دابا نعيشو شويه شي عييت مونطالمون. اي بي فوالا جمعت كاع الحوايج، جمعت كاع لي سوبليمون، طيبت كاع الوجبات، غادي تشوفهم في انستغرام، الناس تاع انستغرام ديجا شافوهم. الوغ اش درت في الوجبات، الجسم دغيا كيتبدل، الجسم كيتبدل دغيا شاك 2 اور 3 اور. دوكو مع لو كوتش باقي ما عرفناش اش بدنا ناكلو غدا، اونفان لي كونتيتي اللي بدنا ناكلو غدا. دوكو قال لي وجد هادي غدا تجي معاك الميزان فين ما مشيتي، نقول لك هادي فوالا. دونك انا اش درت، الروز وجدتو كونتيتي شي كيلو، وجدت 500 غرام تاع بطاطا حلوه، وجدت 400 غرام تاع السومون، وجدت 400 غرام تاع الستيك، وجدت 400 غرام تاع الدجاج فوالا افيك الرايس كيك بينات باتر و كونفيتور. تشهيتهم بزاف، عرفتي يعطيني هي الرايس كيك مع شويه بينات باتر وشويه كونفيتور صافي، ما باقي بغيت والو، ما باقي وما بيت والو. بغيف هادشي هذا كله وجدتو. دما نفيق غنصيفط ليه لو بوا، غنصيفط ليه تصور اجان، عاد بيعطيني غوبا 1 اي 2. ناكل غوبا 1 اي 2، غنسالي من المدرسه مع 11، غنمشي للطواليت تاع المدرسه، ناخذ ليه فيديو، عاد يعطيني غوبا 3 اي 4 تاع الطريق، انسي دو سويت. شحفه. ديكو فوالا نضرب هاد لو غوبا ونتلاقاو في 10 سي بون سي فيني. خوكم محسن سا ما بخي واحد 1 heure et demie باش نحسن لو كور كله ديتاي باغ ديتاي. اي بي فوالا وصلنا لو ديرني روبا. عندي هنايا 150 غرام دو سومون، 50 غرام داسبرج avec 100 ml d'eau. Il est تقريبا minuit moins 5. Je pense que je vais me réveiller à 6h, 5h30. ما دي شي je vais pas dormir بزاف باسكو فيا المود تاع الجوع وفيا المود تاع العطش. دوكو فورسيمون غادي يفيقني هادشي هذا كومسا بعدا نفيق نشوف اش ندير نلهي راسي. مي جو سي كو ما غاديش يجيني نعاس مالوغوزمون. دوكو فوالا شكرا تبعتو برومي جور تاع لا ريشارج. جيسبر يعجبكم. looking forward for tomorrow ان شاء الله نصور لكم غدا النهار كله. اي بي فوالا ما بقى والو ان شاء الله. شكرا بزاف وتهلاو ليا فراسكم.